Salam alaikum. كملوا الدرس ديالنا sur les caractéristiques des moteurs à courant continu. بالنسبة للسيونس اللي فايتة كنا شفنا les caractéristiques d'un moteur à excitation séparée et à excitation shunt. بالنسبة لهاد لا سيونس غادي نديرو l'étude d'un moteur série, d'un moteur à excitation série. Alors بالنسبة لأن moteur à excitation série, l'enroulement induit et inducteur كيتبرونشاو en série. وبالتالي لو ميم كورون اللي ترافيرسي لاندوي غادي يكون نفسه يترافيرسي لانديكتور هو نفسه لو كورون ديكسيتاسيون. الوغ فاش كنقولوا لي كاركتيرستيك دي موتور قلنا غادي نقلبوا على هاد لي تروا فونكسيون. دونك اولا لا فيتاس en fonction du courant absorbé, donc la vitesse de rotation en fonction du courant. ثانيا le couple utile qui développe le moteur en fonction du courant, et la caractéristique mécanique, le couple utile en fonction de la vitesse. Surtout, la caractéristique mécanique, les grandeurs mécaniques, mais des grandeurs électriques, donc le couple grandeur mécanique, la vitesse grandeur mécanique. Donc, l'objectif est de déterminer les trois fonctions. On analyse les tracés ديالهم pour يعني voir يعني امتى كنستعملوا ولا les applications اللي كنستعملوا فيهم le moteur série. Alors بالنسبة les relations de base pour une machine à courant continu, بالنسبة la force électromotrice كتكتب على شكل K fois phi fois la vitesse de rotation. Le phi هو le flux inducteur qui crée le stator, l'inducteur, l'enroulement inducteur. بالنسبة le couple électromagnétique اللي كديفلوبي الموتور كيتكتب alors نفس الكا à condition ان la vitesse تكون بالراديون par seconde. donc غادي ناخذ نفس الكا fois دائما le flux inducteur fois le courant de l'induit. donc هادو les deux relations اللي غادي نتبازاو عليهم. واحد لا رومارك قبل ما نبداو ليتود ديالنا وهو ان العكس نتاع فاش درنا ليتود نتاع الموتور ا اكسيتاسيون سيباري ا اكسيتاسيون شانت كنا ناخذوا لو فلو كونستون. علاش كنا ناخذوا لو فلو كونستون؟ حيت كنا نكسيتيو بواحد لاليمونطاسيون اللي هي كونستونت. دابا هاد الفلو كونستون ما كاينش عندي في الموتور السيري. علاش؟ لان لو فلو عنده علاقه بلو كورون ديكسيتاسيون اللي انا في هذه الحاله تاع الموتور سيري. لو كورون ديكسيتاسيون هو نفسه لو كورون دو لاندوي. دونك لو كورون داندوي اللي كيابسوربيه الموتور عنده علاقه بلا شارج. دونك الا تفاريات لا شارج يتفاريا لو كورون ابسوربي، وبالتالي الا تفاريا لو كورون ابسوربي هاد لو كورون ابسوربي راه هو نفسه كيمثل لو كورون ديكسيتاسيون حيت راهم اون سيري لي دو زونرولمون اندوي اي اندكتور. دونك الا كان يفاريي لو كورون ديكسيتاسيون اوتوماتيكمون غادي يفاريي حتى لو فلو اندكتور. دونك ما يمكنناش ناخذو في الحاله تاع الموتور سيري ناخذو لو فلو كونستون. سي بون. دابا لو فلو عنده قلنا علاقه بلو كورون ديكسيتاسيون. دونك الا خدينا داك لا كورب دو مانيتيزاسيون اون ريجيم لينيير لو فلو كيكون بروبورسيونيل مع لو كورون ديكسيتاسيون. لو فلو متناسب. ما معنى متناسب؟ يعني il existe واحد الكونستانت مثلا نسميها بيتا. دونك بحيث ان هاد لو فلو في كيساوي بيتا فوا لو كورون ديكسيتاسيون. دونك لو فلو كيكون بروبورسيونيل مع لو كورون ديكسيتاسيون. فاش كنزيدو لو كورون ديكسيتاسيون كيتزاد لو فلو والعكس ا كونديسيون اننا ما ندخلوش لا زون ديال الساتوراسيون. دونك كنبقاو خدامين غير في لا زون لينيير. في هذه الحاله لاحظوا معايا ان لو كورون ديكسيتاسيون راه هو لو كورون ديال لاندوي. دونك هنايا ترجع لنا هي بيتا فوا اي حيت مود ديكسيتاسيون سيري. سي بون. دابا الا عوضنا هاد الفلو بليكسبريسيون ديالو بيتا فوا اي عوضنا في هاد لي دو ريلاسيون دو باز شنو ترجع لنا؟ رجع لنا هنايا غادي نعوضو في باش نعوضوها بيتا اي. شنو غادي يرجع لنا؟ رجع لنا ك fois bêta fois i fois oméga. Bon, donc عوضنا في عوضنا بيتا اي.
الوغ نفس الشيء هنايا بالنسبه لو كوبل الكترومagnétique. دونك غادي يساوي ك فوا بيتا فوا دونك شنو عوضنا في عوضناه ببيتا اي. دونك بيتا اي فوا اي دونك ك فوا بيتا فوا اي او كاري. سي بون. دونك رجعت لي لا فورس كونتر الكتروموتريس كتساوي ك بيتا دونك كونستونت فوا كونستونت. ممكن انني نعوضها بكونستونت نسميها مثلا الفا. دونك هاد ك بيتا نقدروا نعوضوها واحد لا كونستونت اللي هي نسميوها الفا. دونك غادي ترجع لي او شنو غادي تساوي دونك غادي ترجع لينا دوك لي ريلاسيون دو باز غادي يرجعوا لينا او ايغال الفا فوا اي فوا اوميغا. دونك شنو درنا عوضنا الفا بكاب بيتا. نفس الشيء بالنسبه لو كوبل الكترومagnétique شنو غادي يرجع الكوبل الكترومagnétique غادي يرجع هو الفا فوا اي او كاري. وقلنا عوضنا كاب بيتا عوضناها بالفا. دابا هادو هما لي دو ريلاسيون لي غادي نخدمو عليهم بور ديتيرميني هاد لي تروا كاركتيرستيك تاع لا فيتاس ونتاع لو كوبل والميكانيك لا كاركتيرستيك ميكانيك. دونك نبداو بلا لوا دي ماي. دونك عندي لا طونسيون داليمونطاسيون ديال الموتور سيري شنو غادي يساوي ليا بلوا دي ماي U égale E plus R I plus petit r fois I. Donc la tension E زائد la tension au bord de la résistance de l'induit زائد la tension au bord de la résistance de l'inducteur. C'est bon. Donc هنا ممكن اننا نعملو donc grand R ou petit r. donc ممكن اننا نعملو هنايا نرجعوها R plus petit r fois I. C'est bon. دابا كنقلبو نحددو لا كاركتيرستيك تاع لا فيتاس اون فونكسيون ديال لو كورون. الوغ بالنسبه ل او شنو كتساوي قلنا الفا فوا اي فوا اوميغا. دونك شنو غيترجع لي لا طونسيون او ايغال بيان سور غادي ناخذ واحد لا طونسيون اللي هي كونستانت واحد لا طونسيون داليمونطاسيون كونستانت. شنو غيترجع لي قلنا ال او نعوضوها بالفا اي اوميغا. دونك ترجع لي الفا I oméga plus grand R plus petit r fois I. C'est bon. Donc on a l'expression. Donc الهدف دابا هو نديتيرميني قلنا اوميغا بدلاله I. دونك شنو غادي ترجع لنا دونك الى رجعنا هادي نرجعوها لهاد الجهة. دونك ترجع لي اوميغا ايغال اوميغا شنو غادي تساوي U ناقص grand R plus petit r fois I divisé par alpha I. C'est bon. Donc oméga de I شنو غادي تعطيني دابا حيت الفاريابل هو I الدالة هي اوميغا. Donc les résistances ou la tension ce sont des constantes. Donc انا غادي ترجع لي U. Donc غادي نقسم داك المقام U على الفا I ناقص grand R plus petit r على الفا. شنو درت؟ دونك درت U على الفا I ناقص هاد R زائد petit r fois I على الفا I. دونك هاد لو تيرم الثاني غادي تختزل فيه ال I. لو تيرم الاول غادي تبقى ال I. دونك ال I هو الفاريابل. دونك هنايا هاد لا فونكسيون هادي سي لا فونكسيون ديال هيبربول. الوغ دونك غادي نشوفوا الشكل ديالها كيفاش يكون. دابا ندوزو لي زوتر كاركتيرستيك حتى نساليو يعني كاركتيرستيك ديال نتاع لو كوبل ونتاع الكاركتيرستيك ميكانيك. عاد نديرو لي تراسي ونديرو التعليق ديالنا نديرو لي كومونتير نشوفوا امتى شنو هما لي زافونتاج شنو هما لي زانكونفينيون وامتى كنخدموا بالموتور السيري. دونك هذه بالنسبه للكاركتيرستيك ديال لا فيتاس. دابا ندوزو للكاركتيرستيك ديال لو كوبل. الوغ لو كوبل اوتيل
le couple utile en fonction de courant. Alors, بالنسبة le couple utile, دائما pour simplifier l'étude, donc dès le couple utile, شنو كيساوي؟ يساوي le couple électromagnétique moins le couple de perte. Donc هاد la relation déjà شفناها فاش درنا le bilan de puissance. Alors, قلنا pour simplifier غادي négliger le couple de perte. Donc باش يرجع لي le couple utile يساوي le couple électromagnétique اللي غادي يساوي لينا alpha fois I au carré. Alpha fois I au carré. دابا في هذه الحالة رجع لي لو كوبل utile شنو كيساوي؟ كوبل utile ديال بدلالة I. دونك يساوي alpha fois I au carré. دونك هذه سي l'équation ديال ان بارابول شل الجنب. دونك Y تساوي AX au carré. دابا هذه كاركتيرستيك ديال لو كوب اون فونكسيون دو كورون. دابا ندوزو الكاركتيرستيك ميكانيك ستادير نحاولوا اليمينيو هاد لا غروندور الكتريك اي. دونك نبينو غير لي غروندور ميكانيك. دونك غادي نشوفوا لو كوبل اوتيل اون فونكسيون دو لا فيتاس. الوغ مي غادي ندوزو لها. الوغ بالنسبه لو كوبل اوتيل سي بون فوالا. دونك عندي هنايا لو كوبل اوتيل كيساوي الفا فوا اي كاري. دونك الى رجعت لهاد لا رولاسيون هاد لا رولاسيون هادي غادي نديرها احمر. هاد العلاقه هاد العلاقه. دونك ممكن انني نستنتج ان لو كورون شنو غادي يساوي في هاد الحاله. لو كورون غادي يساوي الى عملت بالاي. لاحظوا هنايا الا عملنا بالاي غادي يرجع لي الاي يساوي او sur alpha fois oméga plus grand R plus petit r. لاحظوا معايا. دونك بهاد العلاقه هادي غادي نستنتجوا الاكسبريسيون تاع لو كورون. لان علاش راني باغي لو كورون؟ حيت باش نعوض نلقى لو كورون بدلاله لا فيتاس ونعوضوه في هاد لا رولاسيون هادي. دونك وبالتالي غادي ترجع لي لو كوبل بدلاله لا فيتاس. سي بون. دونك لو كورون شنو غادي يساوي لينا بهذه العلاقه؟ دونك غادي يساوي لينا U divisé sur alpha fois oméga plus grand R plus petit r. C'est bon. Donc le courant وهذا. بهذه العلاقه لقينا الاي كيساوي U sur alpha oméga plus grand R plus petit r. دونك هذا لو كورون غادي نجي نعوضوه هنايا الكاركتيرستيك نتاع لو كوبل. شنو غترجع لي؟ يرجع لي لو كوبل اوتيل شنو غادي يساوي؟ دابا لو كوبل اوتيل غادي يرجع فونكسيون دو اوميغا. دونك الفا اي او كاري والاي هي هادي. دونك الفا اي او كاري والاي هي هادي. دونك يرجع لنا الفا فوا او او كاري ديفيزي سور الفا اوميغا plus grand R plus petit r au carré. Bon, donc عوضنا الاي عوضنا هنايا. سي بون. دابا رجعت عطاتني الكاركتيرستيك ديال ميكانيك دو كوبل اون فونكسيون دو لا فيتاس. دابا غادي نحاول نتراسي هاد لي 3 كاركتيرستيك. Donc, il y a 3 caractéristiques. Donc, on a les 2 caractéristiques de la vitesse ou de le couple. On a 2 caractéristiques TE en fonction du courant. Donc, هذه caractéristique تاع le couple, هذه caractéristique تاع la vitesse. Après, tracer caractéristique mécanique. Alors, نبداو بالcaractéristique ديال la vitesse. Donc, غادي ناخدو في l'axe نتاع les ordonnées غادي ناخدو فيه les vitesses. Oméga.
والاكس دي زابسيس ناخدو فيه الكورون. الوغ قلنا هنايا عندي لاحظوا معايا بالنسبه لهاد الداله هذه بدلاله اي عندها لا فورم تاع هودلول، كيتسمى هودلول لا هيبربول. سي بون. دونك فاش كيمشي الاي للزيرو دونك اوميغا كاتوندي لانفيني. فاش كيمشي الاي للزيرو اوميغا كاتوندي لانفيني، حيت الاي راه في المقام. دونك يعني بالنسبه للاكس ديال اراتيب هذا ديزوردوني غادي يكون مقارب عمودي بالنسبه لهاد الداله. دونك غادي تجي على هاد الشكل. دونك غادي تجي هابطه على هاد الشكل هذا. تجي غاديه. دابا الا مشى الاي لانفيني دابا الا مشى الاي لانفيني دونك هاد لو تيرم غادي يرجع زيرو. U على لانفيني زيرو شنو يبقى لي؟ تبقى لي غير ناقص غرون تير بلس بوتي تير سير الفا. دونك غادي يكون عندها واحد المقارب افقي ولكن سالب. دونك هاد المقارب افقي سالب. دونك حنايا ما لا فيتاس ما غاديش تكون سالبه. دونك هنا نورمالمون غادي يقطع محور الافاصيل، غادي يقطعوا في واحد القيمه. نورمالمون راه غادي يمشي يكون يعني عنده واحد المقارب افقي للمعادله ديالو هاد ناقص ار بلس بوتي تير سور الف. دونك حنايا بويسكو ما غاديش نهضر على لي فيتاس نيجاتيف دونك نعرف بلا ما غادي يتانولا. دونك في واحد لا فالور تكون عند لا فيتاس زيرو. دونك هنايا تكون عندي واحد القيمه تاع الكورون اللي تكون فيها لا فيتاس زيرو. دونك هذه بالنسبه للداله ديال اوميغا بدلاله اي. دابا نشوفوا الداله لو كوبل بدلاله اي. دونك اللي قلنا عندها ليكسبرسيون ديال ان بارابول شلجم الفا فوا اي او كاري. دونك الو نفس الشيء هنايا. دونك بالنسبه لاكس ديال لي زوردوني غادي ناخذوا لي نيوتن في المتر اللي هما لي كوبل اوتيل. وبالنسبه لاكس دي زابسيس غادي ناخذوا الكورون. دونك هنايا الفا اي او كاري عندها هاد الشكل هذا. دونك سي بون. دونك هذا نتاع لو كوبل بدلاله لو كورون. هنا الى اللي لاحظ واحد المساله وهو ان لاحظوا اذا كان لو كوبل زيرو. الوغ امتى كيكون لو كوبل اوتيل زيرو؟ امتى لو موتور كيعطي ان كوبل اوتيل زيرو؟ كيعطيه في افيد حيت لو كوبل اوتيل هو لو كوبل اللي كيعطيه الموتور لا شارج. دونك افيد ما كانش لا شارج دونك لو كوبل اوتيل زيرو. الوغ الا كان لو كوبل اوتيل زيرو دونك حتى لو كورون ابسوربي غادي يكون تقريبا زيرو. علاش قلت تقريبا؟ حيت رانا نيغليجينا لو كوبل دو بيرت لو تي بي نيغليجيناه وقلنا ان لو كوبل اوتيل راه تقريبا هو لو كوبل الكترومغنيتيك بيناتهم واحد الفرق ولكن حنا نيغليجينا داك الفرق اللي هو تاع لو كوبل دو بيرت. الوغ الا كنا افيد صافي دير ان لو كوبل اوتيل تقريبا منعدم ماشي تقريبا حيت ما كانش لا شارج وبالتالي لو كورون اللي غادي يكون تقريبا منعدم. الوغ الا كان لو كورون تقريبا منعدم صافي دير ان لاحظوا راني هنا. الوغ فاش كيكون لو كورون منعدم اوميغا كترجع بلس لانفيني. الاوميغا كترجع بلس لانفيني لان لو كورون اي فاش يمشي لزيرو اوميغا ترجع بلس لانفيني بمعنى ان الموتور سيري كي اونبالي. الوغ امتى كي اونبالي الموتور سيري؟ كي اونبالي افيد. دونك لو موتور سيري ما يقبلش انك ديماريه افيد. الا ديماريت الموتور سيري افيد كيوقع له لومبالمون. دونك انا لومبالمون هضرت عليه في الفيديو اللي فات في الموتور سيباري او شانت. قلنا ان الموتور سيباري او شانت كي اونبالي فاش يفقد ليكسيتاسيون فاش كيمشي له لونرولمون ديال ليكسيتاسيون او كور ديال الفونكسيونمون. بالنسبه للموتور السيري لا، الموتور السيري لا مشات ليه ليكسيتاسيون راه ما يخدمش حيت لونرولمون ديال ليكسيتاسيون وديال لاندوي كيكونوا اون سيري. دونك الا تكوبات ليكسيتاسيون الموتور ما يخدمش. الوغ الموتور سيري امتى كي اونبالي الى ديمارا افيد
علاش؟ حيت افيد غادي ما تكونش عندي لا شارج، وبالتالي غادي الموتور يعطي ان كوبل اوتيل زيرو، وبالتالي لو كورون غادي يكون تقريبا زيرو. دونك الا كان لو كورون تقريبا زيرو راه عندي هنا في المقام دونك لا فيتاس غادي تكون ما لا نهايه. دونك لو موتور اونبالي افيد. دابا غادي نشوفوا الكاركتيرستيك تاع ميكانيك دونك اللي كتبين لنا هاد القضيه هادي نتاع لومبالمون فاش لو كوبل اوتيل كيكون ايغال ا زيرو، دونك ستادير افيد. دونك هنايا غادي نطراسيو لو كوبل اوتيل en fonction de la vitesse. Alors هنايا الى لا فيتاس مثلا لا فيتاس مشات لزيرو. الوغ الا لا فيتاس مشات لزيرو دونك الا عوضت هنايا اوميغا بزيرو دونك شنو غادي نحصل؟ غادي نحصل على واحد لو كوب اللي غادي تكون عنده الفا فوا او كاري اللي هو على ار بلس بوتيت ار او كاري. دونك عندي واحد القيمه هنايا نتاع واحد لو كوبل تي دي. نورمالمون غادي يكون لو كوبل دو ديماراج، دونك غادي نهضروا عليه فاش نديروا لي بروبليم دو ديماراج. هذا غادي يكون كوبل دو ديماراج. هاد لو كوبل دو ديماراج شحال كيساوي او كاري او الفا او كاري sur grand R plus petit r au carré. الو مين جبت هاد العلاقه هادي عوضت اوميغا بزيرو. دونك هنايا عندي الزيرو عوضت اوميغا بزيرو شنو غيترجع لي الفا او كاري على ار بلس بوتيت ار او كاري. دونك هذا غادي يكون كوب دو ديماراج. دونك الداله غادي تبدا من هاد لو كوبل هذا اللي غادي يكون كوبل دو ديماراج. علاش كوبل دو ديماراج؟ حيت في الاوميغا ايكال زيرو. دابا ملي كتمشي اوميغا ما لا نهايه لاحظوا في كتمشي اوميغا ما لا نهايه لو كوبل يمشي لزيرو، حيت هنايا عندي في المقام دونك في كتمشي اوميغا ما لا نهايه لو كوبل يمشي لزيرو، بمعنى ان محور الافاصيل كيمثل مقارب افقي بالنسبه لهاد الداله هادي. دونك الداله تكون عندها هاد لا فورم هادي. تيوريكمون ما عمرها تقطع محور الافاصيل. دونك هنايا كيتبان هاد القضيه ان لاحظوا معايا امتى لا فيتاس كتمشي لما لا نهايه. لا فيتاس كتمشي لما لا نهايه فاش لو كوبل يهبط، يعني لو كوبل اوتيل كيرجع عند الزيرو. وخصنا نعرفوا بلا لو كوبل اوتيل اللي كيعطيه لو موتور كيتحكم فيه لا شارج. دونك لا شارج هي اللي كتطلب لو كوبل اللي غادي يعطيه الموتور. دونك الا ديمارينا حنا الموتور افيد ما عطينالوش لا شارج صافي دير كنقولوا له عطينا واحد لو كوبل اوتيل اللي ايكال زيرو حيت لا شارج ما كاينش. دونك الموتور فاش غادي يعطيك لو كوبل اوتيل ايكال زيرو غادي يعطيك مع واحد لا فيتاس اللي هي ما لا نهايه. وهذه راهي مساله مهمه بزاف خص اي واحد يعرفها، وهو ان لو موتور السيري صومبال افيد. الموتور السيري كي اونبالي افيد. دونك وقلنا ان لومبالمون هو واحد الخطر ميكانيك ممكن انه يؤدي للوفاه. الا كان قلنا شي تكنيسيان او شي اوفري كان حدا ام موتور اللي وقع عليه لومبالمون ممكن انه تقيسو شي بياس ميكانيك اللي تقدر تسبب له في الوفاه. دونك هنايا اتونسيون من لومبالمون. الموتور سيري كي اونبالي الا مشات ليه اتونسيون الموتور سيباري كي اونبالي الا مشات ليه ليكسيتاسيون، هذه شفناها في الفيديو اللي فات. بار كونطر لو موتور السيري ماشي الا مشات ليه ليكسيتاسيون، لو موتور السيري كي اونبالي الى ديمارا افيد، يعني ديمارا سون شارج. واضح؟ دابا نشوفوا لافونتاج ديال ان موتور سيري. دونك لاحظوا معايا في لافونتاج ديال الموتور السيري بالنسبه للكاركتيرستيك نتاع لو كوبل. قلنا لو كوبل كات دومونديه ليا لا شارج. الا كانت عندي اون شارج اللي كدوموندي، لاحظوا معايا دوموندي واحد لو كوبل كبير،
الوغ داك ممكن ان الموتور السيري يوفر لها داك لو كوبل بلا ما يطلب واحد الكورون كبير بزاف. لاحظوا لا فورم تاع بارابول. دونك الا خديت لاحظوا معايا هنايا دونك بالتالي الا كنا باغيين بغينا واحد لو كوبل اللي كبير، لو كوبل قلنا لا شارج اللي كطلبوا لينا دونك لا شارج كطلب لينا واحد لو كوبل اللي كبير بزاف. دونك هاد لو كوبل هذا بار كونت لو كان موتور الشانت كان غادي يطلب واحد الكورون كبير. بالنسبه للموتور السيري الموتور السيري كي يعطيك دي كوبل اللي هما كبار بلا ما يطلب لك شي كورون اللي هو كبير. سي بون بمعنى ان الموتور السيري كيجي مع لي شارج ثقال. وديجا ان الموتور السيري ما خصوش يديماري افيد، قلنا كي اونبالي افيد خصو اون شارج. دونك الموتور السيري هو لو موتور كي كونفيان مع لي فورت شارج بحال مثلا تراكسيون. دونك فاش مثلا لي تران لوكوموتيف دونك كتحتاج كوبل كبير حيت كيكون يعني لي فاغون موراها ولا شارج كبيره بزاف. دونك هنايا كانوا يستعملوا لي موتور يعني في لي جينيراسيون قدام تاع لي موتور كانوا يستعملوا لي موتور سيري، موتور اكورون كونتيني ا اكسيتاسيون سيري. دابا كيستعملوا اسانكرون في هادو جدادين بصح في لي تران يعني في قبل كانوا يستعملوا الموتور ا اكسيتاسيون سيري بحكم انه كيعطيك واحد لو كوبل كبير بزاف وبلا ما يدوموندي واحد لو كورون اللي بار كونت لو كان دير موتور اكسيتاسيون شانت ممكن انه يمشي فيها حيت غادي يطلب واحد الكورون كبير بزاف يقدر يوندوماجي. سي بون. دابا بالنسبه لانكونفينيون نتاع الموتور السيري وهو الى كانت لا شارج كتفاري. لاحظوا هنايا نرجعوا للكاركتيرستيك ديال الكاركتيرستيك نتاع الميكانيك. دونك الا كانت عندي واحد الفارياسيون ديال لا شارج مثلا اون فارياسيون دو شارج دلتا حيت قلنا لا شارج كتفاري دونك حتى لو كوبل اوتيل كيفاري حيت لو في الريجيم بيرمانون لو كوبل اوتيل كيساوي لو كوبل ريزيستون. دونك دائما لو كوبل اوتيل كيتبع لو كوبل ريزيستون كيتبع لا شارج. دونك الا كان عندي واحد الفارياسيون ديال اون شارج ميكانيك اللي كيونطرينيها الموتور السيري دونك كيتبعها لا فارياسيون تاع لو كوبل اوتيل وبالتالي تكون عندي واحد لا فارياسيون ديال لا فيتاس. دونك ها الفارياسيون ديال لا فيتاس تكون عندنا هنايا فارياسيون ديال لا فيتاس دلتا اوميغا. شنو غادي نلاحظوا هنايا ان دلتا اوميغا تري سونسيبل مع الدلتا تاع لو كوبل. دونك لا فارياسيون تاع لا شارج كتونطريني واحد لا فارياسيون لي روماركابل بالنسبه لا فيتاس. دونك هنا لا فيتاس كتبدل الا تبدل دونك تزادت لا شارج ولا نقصت لا شارج دونك لا فيتاس غادي ما تكونش ستابل. دونك هنا هاد القضيه هذه ما كانتش عندي في الموتور الشانت والسيباري. الفيديو اللي فات شفنا ان كالكو سوا لا شارج لا فيتاس كتبقى سونسيبلومون كونستانت. بار كونتر هنايا في الحاله تاع السيري لا فيتاس كتفاري. دونك الا كان لابليكاسيون اللي غادي نخدم عليه ما كيسببش واحد يعني ديرونجمون بهاد الناحيه هذه. دونك مثلا في التراكسيون الى لا فيتاس كانت تفاري دونك ماشي شي مشكل. دونك ممكن انني نستعمل الموتور سيري حيت الموتور سيري قلنا عنده لافونتاج انه كيقدر يونطريني دي فورت شارج بلا ما يدوموندي بزاف د الكورون. سي بون بلا ما يدوموندي بزاف د الكورون. دونك الى كان عندي بالنسبه لشي ابليكاسيون اللي لا فارياسيون د لا فيتاس ما تسببليش مشكل بحال مثلا تاع التراكسيون دونك هنا ممكن اننا نستعملوا الموتور السيري. بار كونتر الى بحال لي ماشين ديال التول الفريزاج والبيرساج دونك ما نستعملوش الموتور السيري. علاش؟ لان حيت لا فيتاس نتاع داك الفوري غادي تبقى تفاريي دونك ما غاديش يمكننا نديرو البيرساج.
دونك ضروري نستعملو الموتور شانت. دونك نستعملو موتور شانت او ليو نتاع الموتور السيري. دونك احنا غادي نديرو الفيديو الجاي ان شاء الله، غادي نديرو واحد لا كومباريزون نلخصو فيها لي زافونتاج تاع الموتور سيري و لي زانكونفينيون مع بارابور لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديال الموتور شانت. دونك باش نعرفوا امتى نخدموا بالموتور ا اكسيتاسيون شات وامتى كنخدموا بالموتور ا اكسيتاسيون سيري. دونك اللي نعقلوا عليه بالنسبه للموتور سيري وهو ان الموتور السيري كيقدر اونطريني دي شارج اللي هما كبارين بزاف، بحال مثلا الديمارور ديال السياره. الديمارور ديال السياره سي موتور ا كورون كونتيني ا اكسيتاسيون سيري. علاش؟ لان في الديماراج فاش دير الكونتاكت دونك كتحتاج واحد لو كوبل كبير باش تامورسي الموتور، باش تامورسي الموتور ديال كنهضروا على موتور اي اسونس. دونك هنايا كنحتاجوا ان كوبل كبير، وبالتالي كيستعملوا فيه الموتور سيري، موتور اكسيتاسيون سيري. قلنا لانكونفينيون تاع الموتور سيري وهو انه لا فيتاس كتكون حساسه بزاف على الفارياسيون ديال لو كوبل، يعني لا تفاريات لا شارج لا فيتاس كتفاري. دونك سا ديبون على لابليكاسيون اللي غادي نخدموا عليه داك الموتور. دونك الا كانت ديك الفارياسيون ديال لا فيتاس ما تسببش مشكل لو بروسيدي اللي راني خدام عليه، دونك نستعملوا موتور سيري. سينو خصنا نستعملوا الشانت، والشانت رانا عرفنا لانكونفينيون ديالو انه واخا لا فيتاس ديالو كتبقى ثابته، راه في حالة الا كانت شي شارج كبيره ممكن انه يتاندوماج، حيت كيطلب الكورون بزاف باش يونطريني لي شارج اللي هما ثقالين. بالنسبه للومبالمون الموتور سيري كي اونبالي افيد، يعني الموتور سيري ضروري خصو ديماري اون شارج باش ما يونباليش. بالنسبه للموتور شانت اللي شفناه في الفيديو اللي فات، قلنا لومبالمون كيوقع فاش كنبيرديو ليكسيتاسيون، كتمشي لينا ليكسيتاسيون. فوالا دونك فيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو اون بتيت كومباريزون ما بين الموتور ا اكسيتاسيون شانت اي موتور ا اكسيتاسيون سيري. والسلام عليكم.